كتير مننا بيخاف يعمل اي حاجه عشان بيخاف من الفشل. مين فينا كده؟ اكيد في معظمنا كتير قوي اصلا كده بيخاف من الفشل اصلا، بيخاف من نقطه الحته ان انا ممكن افشل في حاجه. بيقول لنفسه دايما انا ممكن افشل، طب ايه اللي هيحصل بعد ما افشل؟ ولادي هيشوفوني ازاي؟ مراتي هخسر فلوسي، هخسر احترامي، شكلي قدام الناس انا فاشل هتبقى عامله ازاي؟ بيقول لنفسه دايما مقدار الاحترام اللي عند الناس ليا بعد ما افشل هيبقى عامل ازاي. وطبعا كده كده اصلا قصاد النجاح اللي انت هتحققه ده انت لازم تخسر حاجه، بس لو ما جربتش مش هتعرف اصلا انت هتخسر ايه. هتضيع 100% من الضربات اللي انت اصلا ما بتضربهاش. لازم تضرب وتجرب، لازم تفشل عشان تتعلم ازاي تنجح. ما تسمعش قصص الناس اللي فشلت وقعدت، اسمع برضه قصص الناس اللي فشلت وكملت ونجحت.